اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا وسلم محمد عليه. يا ربي صل على المختار حال الشرار لازلت مسرور يا قلبي بذكر السلام أهلي ومن مثل أهلي في السلف والخلاف سادت قلبي به يا رب دائم وهو في شغف إذا ذكرته صفات القوم دمع الدرار أوصافهم تعجز الوصف إذا قد وصف كم عبد منهم له السر الخفي الخفي انكشف حوى جميع الفضائل والحلاء والطراب يهلي لكم قدري عند الله عالي الشراب ومن دخل في حماكم لا يخاف لا يخاف ومن تعلق بكم أدرك جميع التحاب ومن دخل في حماكم لا يخاف لا يخاف ومن تعلق بكم أدرك جميع التحاب آمين يا رب آمين مني عليكم سلام ألف ما برق راف وقفت بعتابكم وأنتم غناء من وقاف ولي إليكم نساب عرفه من قد عرف جدي محمد وأنتم بعد جد خلاف فيكم وراثته صاحت صف خير صاف حطوا نظركم على من بذي ذنوب اعتراف فيكم وراثته صحاب صف يا خير صاف حدوا نظركم على من بالذنوب اعتراف لا تهملوني وشلوا من قضايا نكاف مدوا إلى الله يهلي في حوائجك فإني لكم منتسب بالأصل ما هو سلف يا خير والد بأولادي وهلي راب فعطف علينا فانك خير من عطاف لك بحر حالي وكم من عبد منه اغتراف فعطف علينا فانك خير من عطاف لك بحر حالي وكم من عبد منه اعتراف صلاة تخشاك يا حائس خصال الشراف ولك وصحبك ومن بالحب فيك اتصاف عسى عسى معكم لا نخلف كما من خلف عسى عسى معكم ولا نخلف كما من خلف والحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم محبتكم فرضي وسنتي وعروتي الوثقى افضل ما عندي اللهم صل وسلم عليه وحبكم فرض ومذهب الله اكبر